السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. ان شاء الله اليوم تتمة ديال الفيديو الاول. غادي نوريكم هنايا كيفاش غادي نسدو هاد الكوزه هادي، وغادي نبداو هنايا دائما. غادي نجيب هنايا هاد العلامات هادو باش نبقاو عاقلين. الا ما عندكش هادو تقدري ديري فليلات عاديين ولا شي خيط في شي لون مغاير. ندير وحده في هاد الجهه، هنايا وحده نديرها في هاد الجهه الثانيه على هاد الشكل. هنايا درت هنايا 4 سلسله كما كتلاحظوا. هنايا كنت دائما كنخدم هذا الفراغ الاول، يعني دابا ما غاديش نخدم في هذا الفراغ الاول، غادي نجي مباشره للفراغ الثاني وغندير غرزه حشو، وكنحصل هنايا على قوس واحد. يعني دابا كنحصل على قوس واحد في هاد الجهه هادي، وكنبدا نعمر هنا 8 ديال الاعمده. كندير هنا 8 ديال الاعمده، كنجي مباشره لهاد الفراغ الاول، كندير غرزه حشو 3 سلسله، غرزه حشو صافي. كنبقى بالطريقه حتى النهايه ديال السطر، 3 سلسله، غرزه حشو. هنا في هذا السطر اللي قبل من هذا حصلت على 7 ديال الاقواس، ودابا هنا عندي 6 ديال الاقواس هنايا في الوسط وواحد في هذه الجهه. وهنايا لاحظوا معايا غادي نجي مباشره غنعمر 8 ديال الاعمده في هذا الفراغ الكبير. 3 4 5 5. هنا درت 8 ديال الاعمده كما كتلاحظوا. كنجي مباشره لهذا الفراغ، كندير غرزه حشو، كندير هنايا 3 سلسله، وكنجي لهذا الفراغ. هنا عندي فراغ واحد ندير فيه غرزه حشو. يعني دابا كنحصلوا على قوس هنايا واحد على اليسار، قوس على اليمين، وهنايا 6 ديال السلسلات في الوسط ديال الكوزه ديالنا. صافي هنا راه ما بقيتش كنديروش باقي ديك 2 سلسله بعمود هنا. صافي غادي نحبسو الزياده باش نطلعو نسدو الكوزه ديالنا. هنايا عندي 1 2 3 4 سلسله، غادي نقلبو هنايا العمل. كنجي مباشره لهذا الفراغ، كندير غرزه حشو، كندير 3 سلسله، كنجي للعمود الاول وكندير ونخدم هنا غرزه حشو 3 سلسله. كنفوت دائما واحد العمود وكنجي للعمود الثاني وكنخدم هنايا غرزه حشو. هنا كنحصل على 3 ديال الاقواس
صغيرة هنايا على اليمين كما كتلاحظوا. هنا غادي نبداو نسدو الكوزه ديالنا. دابا غنديرو 5 سلسله كما كتلاحظوا. كنجي لهاد الفراغ غرزة حشو، هذا هو الفراغ اللي غنعمرو فيه. 3 سلسله غرزة حشو، هنايا الوسط ديال الكوزه غنبداو تنقصوا لينا هاد السلاسل هادو حتى كتسد لينا الكوزه ديالنا كما كتلاحظوا. غندير هنا 3 سلسله غرزة حشو. يعني هنايا في اخر قوس غادي ندير 5 سلسله، وهنايا كنجي هنايا حتى الاعمده هنايا الاخرين وكنحسب 1 2 3. العمود الثالث كنخدم كندير غرزة حشو. هنايا 1 2 3. كنجي هنايا لاخر عمود كنفوت واحد وكنمشي للثاني وكندير غرزة حشو. هنايا 1 2 3. كما كتلاحظوا عندي هنايا عندي فراغ واحد، عندي قوس واحد. غادي نجي هنايا غندير غرزة حشو. كما كتلاحظوا عندي هنايا 2 اقواس وهنا عندي 3. يعني ضروري خاصنا نزيدو الثالث باش يكون عندنا نفس القياس، يكون طول الخدمه ديالنا مقاده. 2 سلسله عمود. هاد 2 سلسله عمود غادي يبقى دائما عندنا في هاد الجهه هذه. الجهه دائما كنزيدو، ولكن ملي كنقلب العمل ما كنخدمش هاد الزياده اللي درت كنفوتها دائما. يعني انتم كتلاحظوا هنا هذا هو الظهر ديال الخدمه. يعني ملي كتكونوا خدامين على الظهر ديال الخدمه هذه هي الجهه اللي كنزيدو فيها، واللي كنكونوا خدامين على هاد الوجه، على الوجه ديال الخدمه هذه هي الجهه اللي ما كنزيدوش فيها. يعني هذه الجهه اليمينيه هي اللي كنزيد نديرو فيها دائما هذيك الزياده. وغادي نخدم ان شاء الله نوريكم. بعد ما درت هنايا 2 سلسله عمود غندير هنايا 4 سلسله كما هنايا. ها هو داك القوس اللي زدت ما خدتش نخدم فيه، غادي نجي مباشره للقوس الثاني وغندير غرزة حشو على هذا الشكل هذا. كندير ثاني هنا 3 سلسله غرزة حشو في هذا الفراغ الموالي. كما كتلاحظوا هنا في الاول حصلت انا عندي سلسله فراغ واحد قوس واحد، من بعد عندي 3 ودابا عندي 2 اقواس. يعني نفس الجهه هذه نفس هاد الشيء. هاد الاقواس اللي كيكونوا على اليمين اللي خاص يكونوا عندنا هنايا في اليسار. كنعمر هنا 8 ديال الاعمده دائما. وهنايا الوسط نسيت ما حسيت لكم شحال بيكون عندنا هنايا 1 2 3 4 5 ديال الاقواس هنايا في الوسط. 5 في هذا الوسط وهنايا 2 وهنا 2. بعد ما كنعمر هنايا 8 ديال الاعمده كنجي هنا مباشره لهذا الفراغ التالي وكندير غرزة حشو. 3 سلسله غرزة حشو، 3 سلسله غرزة حشو. صافي كنبقاو بهذه الطريقه.
وهنايا في هذا السطر هذا كنحصل على 4 ديال الاقواس في الوسط. كما كتلاحظوا عندي هنا 4 ديال الاقواس، ومباشره غنجي نعمر في هذا الفراغ 8 ديال الاعمده. هنا كندير غرزة حشو مباشرة في هذا الفراغ، غندير 3 سلسلة وغنجي لهذا الفراغ هنايا ندير غرزة حشو 3 سلسلة وغرزة حشو في هذا الفراغ. هذه هي الجهة اللي ما كنزيدوش فيها. هنا عندي هما حصلت هنايا على 2 اقواس في هاد الجهة و2 اقواس في هاد الجهة. غندير هنايا 4 سلسلة، غادي نقلب هنايا العمل، غادي نخدم هنايا الفراغ الاول، نخدم الفراغ الثاني غرزة حشو، هنايا 1 2 3 سلسلة، وغنجي للعمود الاول وغندير غرزة حشو، هنا كنفوت واحد العمود وكنجي للعمود الثاني كندير غرزة حشو، وكنحصل هنايا على 4 ديال الاقواس في هاد الجهة هادي. من بعد كندير 5 سلسلة وكنجي هنا لهاد الفراغ غرزة حشو 3 سلسلة غرزة حشو دائما، هنايا كنحصل على 3 ديال الاقواس الصغيرة. مباشرة كندير 5 ديال السلسلات وكنحسب دائما هنايا 1 2 3. العمود الثالث كنخدم فيه غرزة حشو 3 سلسلة، تنفوت هنايا واحد العمود وكنجي للعمود الثاني وكنخدم غرزة حشو. كما كتلاحظوا معايا غندير هنا 3 سلسلة، غنخدم هنايا غرزة حشو 3 سلسلة غرزة حشو. كما كتلاحظوا هنايا حصلت على 3 ديال الاقواس وهنايا 4، يعني هنايا هاد الجهة اللي كنزيدو فيها دائما غندير 2 سلسلة عمود باش كنحصلوا على 4 ديال الاقواس في هاد الجهة و4 ديال الاقواس في هاد الجهة. نتوما كتلاحظوا الخدمة ديالنا بدات كطلع. غادي ندير 4 ديال السلسلات، كنقلب هنايا العمل. هاد الفراغ ما غاديش نخدمو، غادي نجي مباشرة لهاد دائما ما كنخدموش، كنفوتو داك الفراغ وكنجيو الفراغ الثاني صافي بهاد الطريقة. وهنايا ندير 3 سلسلة غرزة حشو 3 سلسلة غرزة حشو، وهنا كنجي مباشرة الفراغ كنعمر فيه 8 ديال الأعمدة.
8 ديال الأعمدة. كنجي هنايا لهاد الفراغ الموالي كندير غرزة حشو، هي 3 سلسلة وغرزة حشو، 3 سلسلة وغرزة حشو. هنا كما كتلاحظوا حصلت على 2 ديال الأقواس في الوسط، وهنا في الجناب عندي 3، يعني فيه كانوا عندي هنايا 4 في السطر الموالي عندي 3 وهنايا 2، وغنجي هنايا لهاد الفراغ الكبير وغنعمر فيه 8 ديال الأعمدة. غنجي هنايا لهاد الفراغ لهاد القوس هذا وندير فيه غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو في الفراغ الموالي، 3 سلسلة غرزة حشو، عندي هنا 3 ديال الأقواس وهنا 3. غادي نرتفع ب4 ديال السلسلات ونقلب العامل، وكنجي هنا لهاد الفراغ الأول، هنا درت 4 سلسلة وغرزة حشو، غندير 3 وكنجي لهاد الفراغ الموالي كندير غرزة حشو، هنا عندي 3 ديال الأقواس. هنا غنجي للعمود الأول غادي نخدم غرزة حشو، 3 سلسلة، هنا كنفوت واحد العمود وكنجي للعمود الثاني وكندير غرزة حشو، وكنحصل هنايا على 5 ديال الأقواس هنايا في هاد الجهة هذه. خمسة سلسلة، كنجي هنا لهاد السلسلة هادي لهاد الفراغ كندير غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو، 5 سلسلة، 5 سلسلة. كما كتلاحظوا هنا حصلت على قوس واحد في الأخير. هنا كنحسب 1 2 3 وكندير غرزة حشو، 1 2 3 غرزة حشو، كنجي هنا للفراغ كندير غرزة حشو، 3 سلسلة غرزة حشو دائما، هنايا حصلت على 1 2 3 4 ديال الأقواس في هاد الجهة هادي. هنا غنزيد 2 سلسلة عمود باش يكون عندنا نفس الحساب. صافي عندي هنا 5 الأقواس صغيرة، 5 الأقواس صغيرة هنايا على اليمين وعلى اليسار، وعندي قوس واحد في الوسط كما كتلاحظوا. هنا غادي ندير 4 ديال السلسلات وكنقلب هنا العمل. دائما ما كنخدموش هذا الفراغ، كنجي للفراغ الثاني، هنا 1 2 3 وكنخدمو هنايا غرزة حشو، 1 2 3
غرزة حشو. هنايا حصلت على 4 ديال الأقواس. كنجي مباشرة كنعمل هنايا في هذا الفراغ الكبير 8 ديال الأعمدة. صافي هنايا من بعد ما عمرت 8 ديال الأعمدة غادي نجي هنا لهاد الفراغ اللي بقى عندي هنا، غندير فيه غرزة حشو وكنمشي مباشرة للفراغ الموالي كنعمر 8 ديال الأعمدة. كنجي هنايا لهاد الفراغ كندير غرزة حشو 3 سلسلة، غرزة حشو في الفراغ الموالي 3 سلسلة، غرزة حشو. هنا كنحصل على 4 ديال الأقواس في هاد الجهة هادي و4 ديال الأقواس في هاد الجهة الثانية. كما كتلاحظوا راه قربنا نسدو الكوزة ديالنا. هنايا 4 سلسلة، كنقلب العمل كنجي مباشرة للفراغ الأول كندير غرزة حشو 3 سلسلة، غرزة حشو في الفراغ الموالي. هنا عندي 3 هنا 1 2 3 4 ديال الأقواس الصغيرة. هنايا غادي نجي للعمود الأول غندير غرزة حشو 3 سلسلة، كنفوت هنا واحد العمود وكنجي للعمود الموالي كندير غرزة حشو. يعني كنحصل دابا هنايا على عندي 1 2 3 4 5 6 ديال الأقواس هنايا الصغيرة. غندير هنايا 5 سلسلة، كنجي لهاد الجهة كنحسب 3 وكندير غرزة حشو على هاد الشكل هذا. يعني هذا هو الفراغ اللي غنعمرو فيه بنفس الطريقة اللي درت هنايا في الأول. 3 سلسلة، كنفوت هنايا واحد العمود وكنجي للعمود اللي بقى عندي هنا وكندير فيه غرزة حشو 3 سلسلة، غرزة حشو. جوج سلسلة، عمود. دائما هاد القضية كتبقى عندنا هنايا في هاد الجهة حتى للنهاية ديال الكوزة ديالنا. كنقلب هنايا هنا 4 سلسلة، كنقلب العمل وكنجي مكنخدمش بطبيعة الحال في هاد الفراغ، كنجي لهاد الفراغ مباشرة وكندير غرزة حشو
واحد جوج ثلاثة وهنايا حصلت على واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ديال الأقواس. صافي كنجي هنايا لهاد الفراغ اللي الوسط وكنعمر فيه 9 ديال الأعمدة. هنا صافي عمرت هنايا 9 ديال الأعمدة. كنجي مباشرة لهاد الفراغ كندير غرزة حشو 3 سلسلة، غرزة حشو، صافي هنايا كنحصل على 5 ديال الأقواس في هاد الجهة و5 ديال الأقواس في هاد الجهة الثانية. صافي هنايا وصلت للنهاية ديال الفيديو. ان شاء الله في الجزء الثاني غنوريكم كيفاش غادي نعاودو نحلو البلوزه ديالنا، يعني بنفس الطريقه اللي درت هنايا في البدايه راه كتبقى دائما تكرر عندنا. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.